السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة نوت جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش تعاملنا مع الفورمولير يعني بواحد الطريقة اللي هي بسيطة. فمازال ما غادي نشوفو يعني الفورمولير بطريقة اللي هي يعني مغايرة. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش يعني نتعاملو مع الكونيكسيون يعني مع ماي اس كيو ال. فغادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي باز دو دوني، فغادي نشوفو كيفاش نديرو نتكونيكطو مع لي باز دو دوني. فاول حاجه غادي نديروها فغادي نخدمو يعني ب بي اش بي ماي اس كيو ال بماي اس كيو ال. يعني غادي تكون عندنا لا باز دو دوني ديالنا في بي اش بي ماي ادمين، وحنا غادي يعني غادي نحاولو اننا نتكونيكطاو معاها. فاول حاجه يعني غادي نديروها يعني باش اننا يعني نخدمو مع بماي اس كيو ال. فاول حاجه خصك ديرها هي انه خصك تانستالي الدرايفر يعني باش تمكن من انك يعني تخدم يعني تخدم ماي اس كيو ال. فباش انستالي الدرايفر فكنكون دائما يعني كندخل للدوسي ديال الفيشي ديالي، من بعد يعني كندخل للدوسي ديالي بالكوموند، من بعد كندير npm install mysql. فدابا غادي نانستاليو الدرايفر ديالنا اللي هو mysql. فغادي نتوقف يعني باش بلا يعني ما نخليك كتعين واحد الدقيقة ولا على ما يتانستالا، وغادي نعاودو نرجعو. انا نسيت يعني باش نقولك بانه فدرت واحد الخطأ، لان حسبني انا راني ديجا مانستالي يعني ال npm modules. فهنا يعني فكنظن بانهم تانستالاو، ولكني ما عرفتش حيت ما عندي ماشي كاملين. فحاول يعني انك يعني قبل ما تانستالي يعني قبل ما تانستالي يعني الدرايفر اللي هو ماي اس كيو ال، فحاول انك دير npm انستال هكذا يعني باش تانستالي بعدا لي موديول، هاد النود موديولز، هاد الدوسي هذا اللي كيكون فيه كل شيء كيف كتشوف هنايا كاع يعني لي موديول او لي درايفر اللي غنحتاجو، من بينهم ماي اس كيو ال اللي هو هنايا. فدابا هو تانستالا. فكنظن بانه عندي شي خطأ في شي حاجة اخرى هنايا بهاد الفيشي هذا اللي هو نشوف ندير npm init. هاد الفيشي هذا اللي هو package.json فما عنديش، كنظن بانه غادي يتزاد دابا. فهنايا يعني في هدايا هنايا غير باش كنعطيو يعني واحد السمية للبروجي ديالنا باش كيعرف يعني باش نوت جي اس كتعرف بانه اش من يعني السمية ديال البروجي واش من يعني فيرسيون اش من. فهادي يعني ممكن انك تدخل اي حاجة بغيتي، فدير هنايا مثلا نوت جي اس اي حاجة. نوت كنكتب داشي نديرو نوت جي اس هكذا. فيرسيون ماشي مشكل. ديسكريبسيون دير اونطري، دير اونطري هنا، اونطري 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 ماشي مشكل. هنا اللي كان is this اوكي صافي اوكي. فهو كيتزاد الفيشي هنا باكاج بوان جيسون، ففيه المعلومات كاملين على لابليكاسيون ديالك. فعندك النيم، عندك الفيرسيون، الديسكريبسيون ما كاين والو. المين اللي هو index.js اللي هو هذا الفيشي هذا. فهنا كتعرف بان نوت جي اس كيعرف بان لو فيشي الرئيسي ديالك، حيت هو ضروري ما خصو واحد الفيشي منين يديماري، فكيعرف بان الفيشي اللي غادي يديماري به اوتوماتيكمون. فدابا بلا ما نحتاج انني نجي لهنايا ندير هنايا مثلا ندير نود index.js، فنقدر نجي ندير مثلا غير نود هكذا. فإلا درت غير نود فاوتوماتيكمون غادي اكزيكوتي هاد لو فيشي هذا، فكيعرفها هو. فدابا ما عطاتها شي حاجة حيت يعني لو فيشي الي فيد يعني خاوي ما فيه والو. تو اكزيت كدا داشي. بغيت نخرج فما عطا والو حيت الفيشي عندي هنايا ما فيه حتى شي حاجة، فيه الفيد. فهنا هاد لي ديبندنسيز هما يعني كيسميتو dependencies اللي هما يعني لي موديول اولا اللي غنحتاجو. فاين عندي ماي اس كيو ال هنايا ديجا تانستالا. هنايا سكريبت كدا شي هادو اللي على المعادي. هنا الاوتور يعني شكون هو مول الاوتور. هادي ليسونس ماشي مشكل. اي يعني ابليكاسيون كتكون فيها ليسونس وداك الشيء.
فالمهم يعني اول كوموند ديرها هي npm init يعني باش دير الانيسياليزاسيون. ماشي هنايا فنسد هذا. فغادي قلنا اول حاجه ديرها هنايا هي npm init يعني باش دير الانيسياليزاسيون د هاد الفيشي باكيج بوان جيسون. فانا نسيت بانني راني ما درتش هادشي، داكشي علاش قلت لك دير npm install mysql. فانا غلطت. من بعد مني ديرها غادي دير npm install يعني باش انستالي كاع لي موديول، وغادي انستالي كاع لي موديول. وشوف الا ما لقيتيش هنايا mysql مانستاليا عاد ديك الساعات دير npm install mysql. والا لقيتي بلي كاين دوسي اللي سميتو mysql فعرف بانه يعني راه تانستالا. فبالنسبه لهاد القضيه هادي يعني حنا تجاوزناها. فدابا قلنا يعني انستاليت انا الموديول ديالي اللي هو هذا. دابا خصني نريكوبيريه هاد يعني ماي اس كيو ال. باش نريكوبيريه غادي ندير واحد الفاريابل نسميها ماي اس كيو ال، وغادي نقول ريكواير يعني بغيت يعني بغيت شنو بغيت ماي اس كيو ال. يعني كندير الانكلود يعني الموديول ديالي اللي هو ماي اس كيو ال. ففين هو هو ماي اس كيو ال. فدابا ملي ريكوبيرينا يعني الموديول ديالنا اللي هو ماي اس كيو ال، فغادي نديكلاري واحد الفاريابل غادي نسميها كونيكسيون. هاد الكونيكسيون هادي شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي لي ماي اس كيو ال اللي هي هاد الفاريابل هادي اللي كاينه هنايا. شنو غادي نقول؟ غادي نقول كرييت، فهي ديجا عطيني هنايا كرييت كونيكشن يعني غادي نكريي الكونيكسيون. فغادي نفتح لي بارونتيز ديالي ونسد. فهاد الفاريابل هاد يعني باش نكري الكونيكسيون فكما الا سبق لك شفتي في بي اش بي ولا يعني سبق لك خدمتي بي اش بي فضروري ما خصك تعطي الهوست يعني فين عندك يعني فين غادي يتكونيكتا. فين عندي البي اش بي ماي ادمين فعندي في اللوكال هوست يعني في اللوكال هوست. اللوكال هوست هو هذا. من بعد كنعطي اليوزر اللي هو السمية باش كتكونيكتا. فانا اليوزر عندي هو الروت. فإلا ما كنتيش انت مبدل يعني ما دايرش مثلا الا كنتي داير ادمين او لاش، حيت كاين اللي كيبغي يبدل السمية كيدير ادمين ومن بعد ادمين يعني كيدير المود باس. الا كنتي داير يعني الا كنتي مبدل يعني السمية وداير يعني المود باس فدير داك السمية اللي انت درتي. فانا عندي يعني بار ديفو ما داير حتى شي حاجه، عندي الروت. وبالنسبه للمود باس اللي هو يعني الباسورد فعندي فيد خاوي ما داير لا مود باس لا والو. غادي تخليه هكذا فيد. كنجي لهنا ندير لي غيومي باش نبقى ماشي في نفس يعني في نفس الاتجاه. فغادي تخليه فيد حيت انا ما داير لا مود باس لا والو. كنتي داير المود باس غادي تدخل المود باس ديالك هنايا. فدابا هنا يعني كرييت الكونيكسيون. فدابا شنو بقى لي غير نتكونيكتا. فكنقول كونيكسيون بوان كونيكت هكذا يعني هنا دابا تكونيكتات. ولكني الفونكسيون كتاخد واحد الكول باك. فالكول باك فهاد الكونيكت كتاخد واحد الفونكسيون اللي هي كول باك، وهاد الفونكسيون كتاخد واحد البارامتر اللي هو ايرور. في حالة ما الا كانت شي ايرور كنقول if error شنو غندير throw error كنافيشي الايرور. ما كانتش عندي الايرور كنقول console بوان لوغ كندير كونيكتي يعني راني مكونيكتي. فدابا الا جيت لهنايا ودرت نود فهو كما قلنا يعني اوتوماتيكمون غادي اكزيكوتي لنا لو فيشي اللي هو فاش شت واخا هكداك ما كيكزيكوتيش ربما كاين شي ايرور في شي جهه فغادي نعاود نخرج. فمن بعد غادي نانستاليو نودمون باش نخرجو من هاد يعني بلا ما نبقاو كل مره اننا يعني خصنا نحبسو ونعاودو مره اخرى. فغادي نبقى نعطي التسميه الفيشي حيت شتو كاع ما كيريكوبيريش. فهو قال لي بانني كونيكتي يعني مكونيكتي. فإلا بغينا نتأكدو واش مكونيكتين أو لا فحنا بدلنا درنا لوكال لوست يعني ما نخليوش هوست غير باش نتأكدو. فإلا درنا دابا نود index.js فافيشا لي ايرور ها هي يعني لوكال هوست راني هنايا لوكال لوست ايرور اكسبشن. المهم الاكسبسيون انكومبليت. المهم هذا هو الاكسبسيون بانه اللوكال هوست ما لقاهش.
فهذا يعني هنا بهاد الطريقة كنتأكد بأنني راني يعني مكونيكتي اللوكال هوست. فدابا شفنا كيفاش درنا الكونيكسيون في الجزء القديم. غادي نشوفو كيفاش نزيدو لاباز دوني ديالنا، من تما غادي يعني نشوفو كيفاش نزيدو لي طابل وكيفاش نزيدو لي دوني في لي طابل. فما تبخلش علينا بالجيم بارطاجي، نشوفو في الجزء القديم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.